ما رتب حتى حاجه. شنو؟ كاين شي العصير. يعني تكون. دابا بغيتي الماء ولا بغيتي العصير؟ غادي يلا انا قلت لك ندير كذا test. هادي شكون الناس قربوا يجيب لنا صافي ها هو نديبانيك بهذا اللي كاين هنا. باقي تما. ايه راه باقي شي حبات. نزيد صافي نوز بها. صافي هادشي اللي بغيتي؟ هاي نردو غير شويه تجيب. نعطيكم وصفه والله الا كتجي بنينه هاد واخا ماشي بحال كاع الناس الاخرين، ولكن ولا كتصدق بنينه هذيك المرة جات بحال ديال العراسات. ويا اختي واش هاد الزين زينيانه حيدي. هذا بغيت ندقو زعما هنايا. ندقو لك هنايا. شوفوا راه الا ما عندكمش الوقيه في الدار ما عندكم والو. شواتي الله يعطيك الخير. الا ما عندكمش هاد الزين هاد العتوكه العتيتيكه هي باش ما يبقاش صحيح، حيت صحيح غادي يمرضك في الماكلة. ها شوفي طلعت لي جات راه قلتها لك ما فراسيش هادشي. فوقاش هادشي هذا؟ فوقاش من ال compte ديالك كتولي تطلعيني معاك باش يطلع لي ال compte انا عندي ال compte طايح. ياك صح طلع معاك. ها انت الحداكه كنصاوبوا اللحيمات. الشحيمات كيصاوبوا اللحيمات هاكي ها. لا باش تعرفوا منين جايين هاد الثقة في نفس العياقه. والله لا حتى انا الزين هاكي. شوفي شحال البزار ولا عندك، شتي ولا ما شفتي؟ شفتي برات لينا على البزار. واخا صحيح ولكن ماشي مشكل، راه هذاك مزيان ديالو اصلا هو اللي حسن كاع من داك المطحون. وكتسمحي كنقول لكم ما كاينش البزار هذاك النهار اي قلبس انا ما لقيتش شوية. والله اختي انا هاد الدماغ عنديش عندي. لا راه كاين في ال sachet. واحد انا عمري كنشريه بالعبار فهمتي، يعني كيكون عندي الشخصية هذاك الشيء علاش. لا حول ولا قوة الا بالله. اصبري معانا. واك بالك عندك يديك. غندير يديك تعوق عندنا تما. غنديرو هادي تبرد علينا نديرو لها العطريه. العطريه يا بنت الخيه. دوك درتي لنا اللوبيا بكري. المهم راه واجدة يعني في اي حاجة واجدة نيت. زعما عندنا معاه المطيشه. نتفق في الصباح نديروها. الكرسي الصباح. دير بحال باش نديرو كبسة. ناري واحد الكبسه كنصاوبها انا في ديك الساعات. واش.